لبنة معزة والخبز رقيقة ما بتعلق. جبنة بلدية. وإذا حدا منكم عم بيقول يمكن الجبنة بلدية فاضية من جوا، بيعملوا لكم الساندويتش اللي بدكم إياه. أنا بقترح لبنة، جبنة، شوية مكدوس وخضرة مع زيت زيتون، بيطلع ساندويتش نار. قريشة وعسل، بس هن عندهم قريشة وشوكولا. فاتوا الشباب وفوتوا الترند معهم. بتقطعوا بشتورة وبتوقفوا تاخدوا ساندويتش لبنة. صارت عادة، ساندويتش لبنة، ساندويتش جبنة. بس هل بتعرفوا قديش في شغل ورا هذا الساندويتش؟ اليوم رح نتعرف سوا على ملبنة جرجورة. 100 سنة، 1922 بلشوا وهالسنة عم بعايدوا ال 100 سنة. خلينا نكون هذا الفيديو عم نعيدهم سوا وعم نشوف وراهم قديش في شغل. هالعائلة قد عم تشتغل، هالجدو اللي موجود، هالاشخاص يلي بيخبرونا كيف قبل الاستقلال بلشوا واليوم كيف مكفيين. رابع جنريشن والخير لقدام. يلا ساندويتش لبنة تنبلش وبعدين ننزل على المعمل وبعدين في سيربريزات كتير. خليكم لاخر الفيديو. أنا جاية عيد أصغر حدا بالجنراسيون تبع جرجورة. جرجورة دايري هي من 1922 أسسها جدو لبيي. أوكي بلش على أيام الفرنسوية. كانوا بدهم أجبان فرنسوية بلش يعملون كمامبير وهالقصص يعني اللي هن بيحبوها، وهيك بلشت المصلحة. لحد ما فلوا الفرنسوية صار جدو لبيي بده يعمل أجبان لبنانية، وهيك بلشنا. رجعوا استلموا اولاده لجرجورة ورجع البابا راح على فرنسا وتعلم هونيك الجبنة. 3-4 سنين نحن بلشنا نعمل كمامبير. أخذت معنا كتير وقت لحتى زبطت مزبوط. وسعنا لقينا انه في شوية اقبال، شوي كان بالاول لانه اكيد العالم قبل كانوا يحبوا الامبورتد. بس صار عنا هيدي الازمه كلها وهيك كتير صار في اقبال على الكمامبير تبعنا انه كل شيء لوكال. الحمد لله عملت الكمامبير بومينج. طورنا عملنا بوشيت دو شيف يلي هي من الحليب المعزه. هي سبريدد تشيز. اوكي ورجعنا عملنا جبنه صفراء هي سيمي هارد تشيز. وهلا عم نجرب نعمل غريير. ليش الجبنه واللبنه طعمتها غير انتو بشتور؟ ليش عالطريق بين بيروت وبين زحله، مع انه موجوده بالسوبر ماركت ببيروت، بس هون ضروري واحد يوقف ياخذ خبزه الصاج يحط لها شويه بندوره جبنه او لبنه حلوم او بالاخر قريش وعسل وينبسط بلقمه. بالبيت ما بتطلع هيك. حاجه يعني فسر لي ليه. رائع. طيب جبنه لبنه ساندويشة برقوق غير شكل. نحن وين اليوم؟ نحن عن جرجوره، وجرجوره مش بس تنيكم ساندويشات، تنفوت على المعمل رح نشوف سوا معكم كيف اللبنه كيف الجبنه بتنعمل، واهم شغله ناطر للاخر كان مندوق الجبنه الفرنسويه. قالوا عندهم كمامبير. حتى نبلش بجبنتنا اللبنانيه ولبنتنا اللبنانيه بكل فخر ونترك الاجنبي للاخر. أنتوني هون مثل ما حكينا قبل عن الأجبان الأجنبية اللي عم نصنعها هون نحن بمعملنا. هيدي الأشقوان يلي هي بتكون هارد تشيز بنحط على السب بتصير بتدوب فيها. هيدي البوشيت دو شيف قلنا سبريد تشيز هي من حليب المعزة.
اوكي. بيجي عنا الكامامبير يلي هو فلافي من جوا، بتجي عليه كروت بيضاء. اوكي، بينتركوا اكيد هول نص ساعه برات البراد قبل ما نبلش فيهم. في عنا توم دوري يلي هي سيمي هارد تشيز، كمان فيها تتذوب، بس الافضل تتاكل هيك، هي مثل ما هي. عنا كمان بالاشقوان للي عامل دايت فيه ياكل اشقوان لايت نص دسم هيدا. وفي عنا شي جديد عم نعمله هو الجريير. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا حضرتك بمعمل جرجوره ديري، البين جرجوره مستوره. المؤسس سنه 22، يعني اليوم نحن بهالسنه عم نعيد ال100 سنه. بفوت الستار من هون، بيمرق النربيش من هون، نربيش الحليب بفوت لجوا على الكيوف هودي، على حلل البخار. نستقبل الحليب هون، نعمل له باستوريزاسيون. للباستوريزاسيون للجبنه شيء وللبنه شيء. للبنه بدنا نوصل الحليب فوق ال 95. هلا بالنسبه للجبنه بنعملها 72 درجه، يعني دغري سلسيوس. الجبنه بنرجع بنحط لها مجبنه من بعد التبريد بده يصير لل 32 بالنسبه للجبنه، وبنحط المجبنه ليصيروا جبنه. طلعنا الحليب على ال 95، بنرجع بنبرده. عمليه التبريد طبعا بتصير هودي الكيوف دبل جاكيت، بنمرق فيهم مي بالجاكيت البرانيه، وبيتبرد الحليب لل 45. بنرجع بنحط لهم فرمان لاكتيك، او من زمان كنا نحط لبن من قبل بنهار. هلا نحن بنعمل سيلكشن ليضل عندنا نوعيه جيده، صحيح تراديشنال واي بس مع تكنولوجي شوي متطوره. نرجع بنحطه ب سال دو فيرمونتاسيون، مخمر او انكوبيشن روم بتكون كمان على الحراره 45 لمده 3 ساعات. 3 ساعات بصير لبن. هاللبن بفوت على الريفريجريتر على البراد لتاني يوم. تاني يوم بنفضيه بكياس قماش، هيدي بعدنا تراديشنال واي. صار اللبن صار بالكياس، بهودي الكياس القماش، وعم بيصفوا من المصر ليصيروا لبنه. طبعا بكميه معينه، مش تصير اللبنه كريمي. سال دانكيباسيون بنخمر الكامامبير، بيصير بهالطريقه هون. هيدا الجبنه هلا صار عمره 15 يوم، بعد عندنا 15 يوم ننطرهم. نحن بنحط اثنين فيرمان للكامامبير، فيرمان لل فيرمونتاسيون دانتيريور، وفيرمان لل فيرمونتاسيون دو ليكستيريور. الاكستيريور اللي تعملنا هالكروت البيضاء هي بالحقيقه مش فيرمان، هي لوفور، لانه في فرق بين اللوفور والبكتيري. من جوا بنحط بكتيري، ومن برا هيدي بنحطها بنقلها لوفور معروفه، يعني اسمها بنسيليوم. هيدي الاجبان بنقلها اجبان سيمي هارد تشيز. السيمي هارد تشيز يعني اشقوان مثلا، موربيه، هودي الموربيه فرنسويه، الكونتي جريير، هودي بات بريسي وطريه سوبل. بارميزان هارد تشيز هودي اطرى. هيدا الاجبان هيدي سيمي هارد تشيز، نحن مسمينها توم دوري. التوم دوري كمان لي باستوريزي، لي دوفاش، والمول بيتغير، نوعيه البكتيريا بتتغير للفيرمان، يعني لحتى يعطينا النكهه والنوعيه من جوا غير. البات بتتغير من جوا. جدي انا بتذكره، بس ما بتذكره طبعا عم بيشتغل، توفى سنه 1970، وبلش ب 1922 يعني كان الاحتلال، الانتداب الفرنسي، كانوا هون الفرنسويه، كان عندهم قاعده بالرياق الفرنسويه،
واكيد بدهم طريقهم من هون على بيروت على البور وعلى غيره. بلش المرحوم جدي شو بده يعمل؟ بده يعمل شيء للفرنسويه، كان يعمل لهم كامامبير، كان يعمل لهم بورسالو، كان يعمل لهم بيض لاردون يعني بيكن. كان يحط البيض، ما كان في برادات ولا في شيء، كان يحط البيض ببراميل كلس ليحفظهم مشان الشتاء. بالشتاء ما بيقعد في بيض، ايه ما كان في مزارع. وكان يعمل لهم الكامامبير وشو كان يتعذب يعني، ما كان في هالتكنيك على البساطة وعلى البدائية وما في خماير، على الطبيعة يتعذب. ويطلع معه ياخذهم على البسكليت من هون على رياق، يعمل زبدة، يعمل لهم زبدة وياخذهم على رياق على لعند الفرنساوية يبيعون اياهم، ويعمل لهم نبيض وياخذ لهم اياهم نبيض وكامامبير وزبدة للفرنساوية برياق على البسكليت. ما كان في بعد عنده سيارات. هلا لما خلص الانتداب سنة 43 فلوا، ما في حدا ياكل كامامبير اللبناني، ما كانوا يعرفوا. ما انه مش هيدا التراديسيون تبعه. اللبناني عنده التقليدي اللبنه او الجبنه البلديه. اتحول الحليب، ما بقى يعملوا كامامبير، صار عم يعملوا لبنه وجبنه بلديه. وصارت تتطور القصه، يبيعون. كان عمل دكان يبيع على الشباك، نحن على طريق العام الدولي الشام بيروت على الشباك، وتطور فتح المحل وجاب برادات، وصارت تتطور القصة. وكان أنا البي جدي وبيي سوا، وبيي كمان توفى، وعمومتي اثنين. أنا هلأ تروزيام جينيراسيون ومعنا الكاتريام بنتي. الكامامبير والخبز والجبنه الفرنسويه، هل لقيتوا وراء كيف كان كاتب، كيف كان يعملهم؟ هل رجعتوا اخذتوا ذات التكنيك او اليوم عم ترجع تبلش عن جديد باللي تعلمته انت برا؟ نو لا، عم نعمل كله شيء. هلا هي الطريقه شوي هي ذاتها يعني التخمير وطريقه الشغل بالمول وهيك، بس التكنيك تغيرت، نوعيه الفرمان بده يتغير، طريقه الشغل تتغير. اكيد في كتير بولفرسمان بالشغل. شو اللي بيميز البان واجبان جرجورة عن غير؟ بيميز اول شيء بعدنا طريقه تراديشنال مع التكنولوجيا اللي حضرتك شفتها والاشياء والنظافه والهذا كل المعايير العاليه، النكهه الموجوده، طريقه الشغل. بعدنا ماشيين بالمزبوط يعني، ما بنشتغل الا الحليب الطازه كل يوم بيومه. ما بنحط نخزن ومنرجع منبيع بعدين. نعمله اليوم منبيعه على بكره، بعد بكره بنرجع نعمل غيره. هيدي الفريش برودكت، خاصة الحلوم واللبنة والجبنة البلدي اللبنانية، لذتها انه تكون دايما طازة، دايما طازة. عم بيصيروا جبنة بعد بدنا شوي، بعد ما اكتمل الكيرد، ما اكتمل بعد الجبنة. الروبة ما هي إلا لبن من قبل، بس عاملين لهم سيلكسيون للبكتيريا اللي بدنا إياها بس. ونحط الروبة ونحطهم للحليب. فإذا هلا حطينا الروبة للحليب على حرارة 45.
وننطر اكيد لحتى يصير الميلانج هوموجين، وننقل هالحليب اللي حطينا له روبه وبعد 3 ساعات بصير لبن على السال دانكيباسيون، بدنا ننقلهم بالبومب على السال دانكيباسيون. هون عم نقول له عم نحرك الجبنه هلا لحتى نفصل مصل الجبنه عن الجبنه، نفصلهم وننشفهم ونحطهم بقماش. هلا بعد شوي بنحطهم بقماش بنكبسهم على المكبس، بننشفهم، وبالوقت هيدا المصل اللي بيطلع بدنا نغليه، بنشيل قريشه منه ونرجع بنحط الجبنه ليصير حلوم فيه بالمصل اللي عم يغلي. كل ما بتضل الحجم كبير ما بيطلع المصل، بضل معبى بقلبه. اللبنه حطيناها بغرفه التخمير الحراره 45، بعدين حطيناها بكيس بس يسقعوا ثاني يوم اكيد بتصير لبنه. اما بالنسبه لعلب اللبن، لبن نص كيلو او لبن كيلو، من الحليب اللي حطينا له روبه بنعبيه دغري بالعلبه اللي بدنا اياها، كيلو او نص كيلو او 2 كيلو، وبعدين بنحطها بغرفه التخمير، بصير لبن بقلب العلبه او بقلب السطل، بصير لبن جاهز خالص. هلا هيدي الطنجرة عملنا عم نعمل حلوم فيه. الحلوم مثل ما شايفين الجبنة، فصلنا المصل عن الجبنة وعم نحطها بالقماش، بنرجع نكبسها على المكبس مشان تنشف، ونقطعها 9 قطع، كل قماشه من هودي بنقطعها 9 قطع، وبنرجع بنحطهم بالمصل اللي عم بيغلي. عم نغلي المصل هلا تبع المصل هن ذاتهم تبع اللي طلعوا من الجبنه للحلوم. بالنسبه للعكاوي ذات البروسيس، بس العكاوي بنعمل باستوريزيشن للحلوم، للعكاوي نعمل له للحليب باستوريزاسيون، بينما الحلوم بنعمل للجبنه باستوريزاسيون. العكاوي بنحطهم بشاشه بقماشه صغيره من هالنوع هيدا، وبصير ومنلفها كمان بنحطها على المكبس، بيطلعوا قوالب صغيره دغري، وبعدين بنحط لهم مي ملح على البراد. يعني صارت القصه انه الحلوم بنغلي بنعمل باستوريزاسيون للجبنه، بينما للعكاوي بنعمل باستوريزاسيون للحليب. ومن هون بتختلف الطعمه، بتصير الطريقه ذاتها بس بتختلف الطعمه لانه طريقه الشغل تغير. هلا هي بس خلصت الايام الفرنسويه وخلصت المرحله هيدي، كمونبير كانوا ياخذون على رياء، بعدين يبعثون على حلب للفرنسويه اللي بحلب بالترين من محطه جديده، كان في محطه جديده للترين، هذا بيروح من هون على رياء، من رياء بيروح على سوريا على حلب، حمص حلب، يبعث لهم لهونيك الكمونبير وهاي البورسلور والزبده كمان. بقى هذه الايام على ايام الفرنسويه. هلا بس فلوا الفرنسويه الكمونبير ما عاد انطلب كثير، بلش هيدا الجبنه اللي هي
اللي يبلش بالكامامبير بدك تعمل جبنه بيضة بالاول. هالقالب اللي كان يعمل فيه جبنه كامامبير، القالب ذاته صار يعملوا يتركوا ابيض مثل البلدي بس حليب بقر، وسماه جبنه شطوره. اجا فتره منيحه، هو الغلطه اللي عملها انه عمل بدل ما يقول له جبنه جرجوره بشطوره، هو كان لحاله بشطوره ما في حدا، هلا سميها شطوره، هاي جبنه شطوره، حاط الجرجوره هو بس. كان العنوان الكبير هو جبنه شطوره. بعدين صار يعملوا الحلوم ورجعت اللبنه وهالاصناف هيدي اللي بتنطلب بلبنان بلشنا فيها من بعد ما فلوا الفرنسويه. حكي مع الضابط الفرنساوي كان اصحابه وياه، واجا لعنده، اجى لعند الضابط، ملتقي هو وياه على بلعه. بقى حكى بالفرنساوي، عم بيتحاوروا يعني مع بعضهم. بقى كان هيداك ناطره بده يعرف شو القصة، في خبرية وبهمه أمرها، صار يخبروا إياها إنه صارت كذا كذا كذا. بعدين هو عنده طريقة بيحكي بدون ما تفهم، شوي ما شافش إلا شو اسمه ضيعه، صار يحكي غير شكل، يعني يحكي بلهجه فرنسويه بس كلام منه معروف. منه معروف. ايه moi je me contente de montrer, n'est-ce pas, vous avez compris, donc là, comment le mystère comme ça, ضيع ولا من هالنوع يعني. ايه قال له tout à l'heure, on vous comprenez bien, mais qu'est-ce qui arrive, je ne comprends plus, monsieur Jarjoura. هاي وحده من هذه وحده من الاشياء هو كان قديمه جدا. يا مارق على جناح الطير ويا واطئ ارض شطوره، تتاكل من زاد الخير تروق لبنه جرجوره. مرة جينا عشتورة برفقة حلوة وأمورة، سألنا عن أطيب لبنة دلونا على جرجورة. حلوين هول الناس كتبتهم؟ ناس كيف كانت ناس ايه يلي جاي عشتورة وقاصد تعمل كسدورة، ميل لك 5 دقايق وزور محل الجرجورة. حلوين ميل لك 5 دقايق بتلمس فيها الحقايق، ومن هاللبنة مش ضايق بكل قطاره معمول. روعة. هول شو كمان الياس؟ في زغلول الضنور، ايه وزين شعايب، وكل السيد الشعراء احمد السيد كلهم اجوا لعندكم؟ او كلهم هودي اجوا لعنا ياكلوا. وديع الصافي وكذا، وديع يعني الصافي ايام كانوا يطلعوا على بعلبك كانوا يوقفوا من هون؟ كلهم من على بعلبك على ما سوريا. كانش في غير، كنتوا وحدكم كنا بسنة الثورة بمصر، وقت اللي صار في اجى عبد الناصر وأمن، من جملتهم اجت بديعة مصابني وساعدة بسنة 57 58. طيب الترين اللي كان ينزل يجي من بيروت كان يصف جوا بجديدة، إيه، كان في يوقف محطة. في محطة، في محطة بجديدة، يعني يجوا الناس ياخذوا لبنة ويروحوا على المحطة. ناخذ الأجبان والاشياء اللي هودي كمان كان ياخذ اوقات يطلبوا برياء، كان في نادي الدبار برياء للفرنسويه، ياخذ لهم اياه هون على البسكليت، يحط سله من هون وسله من هون، وحاطط على ظهر البسكليت من ورا صندوق خشب عملها مضبوط، هذه للكامامبير الخشب، وسله من هون وسله من هون للزبده ولاني تاني بيت كذا، ويروح فيهم على رياء على البسكليت. هيدا الوالد ايه اللي بلش ايه وصار يكبر شوي شوي. نعم. انت علمكم المصلحة لكم من وقتها؟ طبعا كان خيي الكبير ما علمه للاخر، خيي الكبير تعلم يعني للبريفي تقريبا، بعدين جابوا يساعدوا. هلا خيي الكبير ضل من سنة تقريبا هي سنة بلش بيي مع لويس مع بي. لويس مع بيي وقت صار عمره 12 سنة. 12 سنة يعني من سنة 22 لسنة 34 تقريبا، هيك شيء. انتوا كم واحد بالعائلة؟ نحن 4 صبيان 4. 3 بنات. والكل اشتغل هون؟
كل اشتغل هون لا، في واحد لا. اوكي. في واحد عمل استاذ فرنسي، عمل ليتراتور فرنسيز، هذا ما حبش الشغله. عندكم قصة حلوة مع الفرنسوية، يعني اشتغلتوا مع الفرنسوية، تعلمتوا فرنساوي. ايه هلا نحن انا عامل درست اليسوعية ومعي الفيلو بالفرنساوي، ما معيش اياها لبنان، معي اياها فرنساوي. طب كيف كنتوا تقسموا الشغل على بعضكم؟ حدا ينزل على المعمل، حدا يبيع؟ هو بالاول عم اقول لك خيي الكبير هو بلش يساعده لضل من سنة ال 34 35 لسنة ال 75 هو من كل هالوقت هذا لحتى بعت ابنه على فرنسا تعلم، واجا ابنه لخيي الكبير بلش يساعده كمان لخيي. اوكي. ايه بول، يعني اذا كان حكيته مع بول اللي بيشتغل هلا بالمعمل، ابنه لخيي الكبير لاني راح اتعلم بفرنسا واجا ضل معه فتره، اخذ الاشياء اللي هي تراثيه يعني الاساس وطورها، اللي راح على فرنسا بول يعني طورها ورجع يعمل كومبير. لما بلشنا بقضيه اللبنه ما كان في حدا غيرنا، وصار في طلب كتير على اللبنه لانه اللبنه كانت عم تطلع كتير كويسه معه. صار اوقات يجوا الصيادة مثلا من بيروت يحطوا كل واحد تحت الباب توصاية، لأنه كنا ننقطع ما يعود فيه، يرجع من هذا بنقول له خلص اللبن. صاروا يوصوا تلاقي لك 20 30 ورقة نهار في صايد، 30 20 ورقة مسطوطين تحت الباب، نجي كل واحد اسمه قديش بده. ونهار اللي بيكونوا الشوام كانوا يجوا كمان من الشام، القصة ذاتها مرقين الشوام منهم كمان يزتوا وراق تحت الطاولة. نحن كنا ما فيش حدا غيرنا. مشان هيك وقت اللي اجت ست بديعة كان في الشوفير اللي ياخدها ويجيبها، كنا اصحاب نحن وياه. قالت له لك يا زلمه انت ضلك شوفير، هات تعمل لك مصلحة وكذا. قال له ليكم جرجورة ما عم بيلحي، بدنا نعمل مثله، فيك تعملي لنا؟ وهيك صار هذا المختصر مفيد يعني. ايه مشان هيك اجت بديعة وعملت. ايه بس اساسا نحن ما كانش في حدا غيرنا لوقت تقريبا 57 من سنة ال 50 لسنة 58. ايه نحن مش حدا غير من لا من سنة 22 لسنة 57 لحال. طيب شو عنا وحدة جديدة في هول حلوين؟ هيدا الست الحلوة الأمور. تعرف هذا من هو؟ مين؟ الحسواني، خيو الله يرحمه، الحسواني اللي كان يمثل ويليام الحسواني. هذا خيو كمان، هذا كان عنده المام هيك شوي. الست الحلوة الأمورة هذا رالو رالنا. الست الحلوة الأمورة لا تحلى معها العيشة، لما بتمرق عشتورة ومأكد لازمها شيء تقعد مثل ما تقصد معمل جرجورة ولا تبقى خف الريشة. بتاكل لبنة مشهورة ودبس وزعتر وزهورات وجبنة وقشطة وقريشة. الياس الحسواني. كيف بدك تقرا لها وحدة؟ هلا هيدا تبع الزغلول. هيدا ايه هلا الزغلول وزين شعيب. هلا نية الزغلول زين شعيب. لبنة جرجورة آية يعني لبنة مصلاية من البقرة دغري على الكيس بنور الشمس مصفاية. يا جرجورة بصوت الطير زعنا بمنطقة شطورة، لو جعنا ما بناكل غاير من عندك يا جرجورة. هذا أحمد الزايد. هذا أحمد السيد. حلو. الجرجورة اللبناني كبير ونفسه شبعان. رغيف اللبنة من عنده بطعمي 7 8. هذا الأستاذ رفيق بشارة، هذا ابن عمي خيباي. حلوين. طب مين في حدا من الشخصيات او من الممثلين او من العالم كلهم ما تسأل عن حدا كلهم. وديع الصافي كان يجي يتروق معهم، الا بس دائما بده يكون معه كاس عرق. على الترويقه. على الترويقه ايه. اوكي. قال لك كاس عرق ما في.
وديع الصافي كان على طول يجي. كان يحب القريشه كمان. كان هلا يحب كمان الله القريشة. يرحمه ملحم بركات كان يجي لهون على طول بس يكون رايح على الصيد، هو وفيليمون وهبي يجوا دائما يمرقوا من هون وبالرجعه يرجعوا مع الشويري. اوكي. ايه فيروز. ايه مثلا كان بس يفوت هذا ملحم بركات، يلا افتح لي الصندوق لشوف شو فيه. بدي يعني صرنا مثل اصحاب يعني. فيروز كانت تجي عندكم؟ لا فيروز ما اجت، ما كانت تنزل على كل حال، ما كانت تزم ما السيارة. كانت تنزل شحرورة بالسيارة. صباح. صباح كانت تجي وتحب القريشه كثير. كان في شو اسمه فيليمون وهبي يكون فايت على المحل هيك دق دق دم دق دق دم شو عندكم يلا شو يعني كانت هي الوقفه الاساسيه محل ما صرتوا اصحاب يعني يجوا يغيروا جو. كله الاصحاب بعدنا نحن وياهم ركوة قهوة كاس عرق. ايه معلوم انت تريح بالك وتروق وما يبقى قلبك محروق. لما بتمرق بشطوره من لبنه جرجوره دوق. هذا الي الشويري. جرجوره بيسحرني سحر بالقريشه والجبنه وبيروب موجات البحر وبيعمل منهم لبنه. هذا الزغلول زغلول الضمور. جرجورة بيسحرني سحر بالقريشة والجبنة وبيروب موجات البحر وبيعمل منهم لبن. حلو. يا جرجورة من جلك الكون بيشهد بذاته، اللي بيتعود على محلها صعب يغير عاداته. لو ما يفكر جرجورة يأسس معمل بشطورة كانت مصلحة الألبان بعد الهلأ مطمورة. هودين رحت رحلة طويلة عريضة بلشت فيها من كندا على الولايات المتحدة، مرقت بعدة ولايات من نيويورك واشنطن. لا جورجيا، كاليفورنيا، فلوريدا، ورجعت من بعد منها كندا والولايات المتحدة والبرازيل، يعني عملت أمريكا من فوق لتحت. وبلشت جيب أنا منهم هيدي $2 مثلا من هديك الأيام، $2 أمريكي، هاي $2 كندي، هاي كمان من هوني. كيف بلشت أنا؟ وقت اللي كنت رحت بقي معي هيك شوي حطيته، بعدين كل سنة سافر لمطرح وكل ما جيت أعمل، بعدين بس شافوا هاي صار في مجموعة من هودي من تبع الأمريكاني والكندي والفرنساوي والأوروبا كلها عملتها كمان. بقى صاروا كل ما أنا جبت حطهم هون، صار يمرق الزبونات، كل ما مرق زبون ينبسط إنه هذا ليك عندك هاي، يقول له لا ما عندي شيء، يعطيني وحدة وأنا شو ناوله ليرة لبناني من هاو القدمة، ينبسط وهو يعطيني من هاي وأنا أعطيه ليرة لبناني. إيه لحتى من سنة أنا أول سنة سافرت اشتغلت سنة 62، سافرت الأولانية 68، ضليت رحت عامل كوبا، عامل تايلاند، عامل ماليزيا، عامل أرمينيا، عامل يعني الدول كلها هاي كنت أحب أروح أنا كل سنة فرصتي أعملها لهون وجيب معي المصاري. مثلا هاي أرمني مثلا، عم بيجوا الأرمن يستغربوا من لك هايدي؟ قلت له أنا جبتها. أنت جبتها؟ رح تعقدني إياها؟ قريشة عم نشيلها للقريشة بنشفها شوي وبعدين بنسقعها وناخذها على البراد لتسقع، وبعدين بنعبيها بعلب نص كيلو من بعد ما تسقع. هون عم نقص الجبن الحلوم، عم نقصهم كل مربع لتسعة، يطلعوا 9 مربعات. نرجع بنسقطهم بالمصل عم بيغلي، بس نشيل القريشة بنسقطهم لنعمل لهم باستوريزاسيون ليصيروا حلوم.
اللبنة عندك مشهورة مشهورة ومش منكورة، غليت على السلوى والمن ببسماتك يا جرجور. ساعات بنقول جرجورة، بنقول جبنة، لبنة، بنقول حلوم، بنقول قريشة، بس اللي بيلفت النظر كتير بنقول كامامبير. هيدي اللي بتخيلوها جاية من برا، لفتها نايلون وتطلعوا شو في جوا. في شقفة كامامبير مثل ما بتجيبوها من السوبر ماركت، مثل ما بتجي من برا. لا شغلة كتير مهمة، كتير مهمة. هيك نبلش. أول شي ريحتها حلوة كتير، قصتها حلوة كتير، من جوا طرية. وين كنت مخبى؟ ما كنت عارف انه انا كامامبير بلبنان. حس حالي هالقد مرتاحة، ريحتها بتاخد العقل. ريحة الجنينة، الغازون الرطب، التمشاية تحت عقد، كل التخمير كله بهاي. كل هول بكاتش. مش بس هيك، بنكفي هون. إن كان الشعر، إن كان التوم، الطرية. صنع في لبنان. طيب ما عم نضيع وقتنا، نحن عنا شغل، انتو فيكم تروحوا ترتاحوا. ليك هون واو، طعمت هيدي مش معقول. حسيت حالي بباريس. وجاب حلوم، لبنة and so on. 100 سنة. طيب هيك ما راح يعملوا حفلة تيعايدوا، هيك تنعايد مع بعض بكلهم كلهم. عرفت مواضيع الصافي شو اسمه يعني ناصح، وقاعد حاكين وقصير شوي وناصح. ابني كان عمره شي 5-6 سنين، اجا شافه صار يتحركش فيه، يحكي معه. تخمين الصبي عجبه للوضع الصافي، صار يتحدث هو وياه. أكل عمل حاله فهد. ابني طلع على البيت قال لأمه يلا طعميني بدي أكبر لحتى أصير قد وضيع الصافي. ايه انا بلشت فيها مثل ما كانوا يعملوها بسوريا بالاول، شو اسمه، بالمدقه والطرمبه، طرمبه النحاس. صرت جيب على الثلج، كنا نعملها بالاول، نحط الطرمبه وداير ما من ظهرها ثلج وملح. هيدا أي سنة؟ سنة من ال50 وطالع. عن اذنك عم جوزيف لنشرح له نكفة الترمبة شو معناتها. الترمبة ما هي الا طنجرة طويلة نحاس، طنجرة طويلة نحاس، دويرتها شي 40 سنتي الديامتر. بنحطها ببرميل مثل برميل نبيد كبير خشب، بنحط ثلج وبنسقطها فيها، بصير مي وثلج، والسحلب بيقعد بقلب هيدي الطنجرة الطويلة اللي عم بيقلها عمو جوزيف ترمبة، وبصيروا يطلعوها وينزلوها لحتى تتحرك جوا، ويصيروا السحلب يصير بوظة. تفضل كف. يعني بجمد على الطراف وبتقشر. صحيح. اول شيء بنطبخ البوظة، نطبخها يعني من حليب معزة وسحلب بنطبخهم، وما بعدين بنسقعهم وبنرجع نحطهم بالطرمبة، بنزبطهم بالطرمبة، نعملهم على داير الطرمبة من شوي، ومنصير نهزها للطرمبة لحتى هي بين الثلجات والملح بيجمدوا على الداير. اول سيف بنقحطه وبنرجع نعمل سيف ثاني على الداير، وبس يجلد كمان بنقحطه، بنضلنا نقحطه ليخلصوا هاللي على الجناب، اللي كل البوظة الموجودة،
وبنجيب الندقة ونبلش ندقها، بنصير ندقها لحتى تنعم بتصير تشيلها، فيك تعلقها البوظة، فيك تعلقها بالعليقة، ايه، بتحطها بالبراد، بترجع تعمل وحدة تانية، بتضلها كل النهار لنعملنا شي 40-50 كيلو كل النهار، بلش 40-50 كيلو. ماشي. Can't believe that she is gone. Cannot believe that she. هلا قلت لك المضبوط، انا ما خبرتك. انا ما جيت اتعلم كيف تعملوه، انا جيت بس تاكل هاي. ايه ما خبرتك، مصلحه هي القصه. هي تاكل مضبوط. بيجي بشوف معايم الجبنه ولبنه تستلذ بهاللحظه، لحظه الحلوم السخن. انتبهت؟ الحلوم عندكم فيه هوا من جوا، مرتاح هيك، مثل يعني كيف بدي اقول، مخمر مثل الخبزه. شيء سوبر طيب، سوبر طيب. ما بيكون بعد جمادات، بتكون بعد هيك ما بتزيزق، ما بتمغد كتير. الهواء اللي بقلبها بياخد العقل، طلع اير بابلز، رشة ملح. واو عن جد. He knows it's probably her fault. He knows it from the single malt. Off to Long Island for some iced tea. Then through Manhattan down to Tennessee to see Jackie D. هيدا التندوري هلا دوزيام فوا اون لا بريس، دوزيام فوا نرجع بنكبسه مرة تانية، بنرتب القماشة عليه على كل الميلات لحتى ما يطلع فيه تعرجات. هذا بده يقعد شهرين وثلاثة وأربعة. كمان له شغل بالسال دافيناج، كل يومين او ثلاثه بدنا نغسله بماء وملح من برا لحتى يعمل كروت ولحتى يضل نظيف الكروت، مع ريتورنمان غسيل كل يومين ثلاثه، مع ريتورنمان بنقلب الجبنه من ميل لميل على رفوف الخشب مثل ما شفناه هون قبل. أنطوني، أنا كتير انبسطت بزيارتك اليوم. نحن مثل ما شفت فرجيناك كل شيء، كل البرودكشن، والصبح الترويقة كيف بتكون عنا، وهيك الديجوستاسيون تبع الكامامبير والبوم دوري والبيشات، إن شاء الله يكون عجبوك. كتير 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 انبسطت بالزيارة، وإن شاء الله كل ما تكون قاطع من هون تميل علينا. هيك اكيد طلعت هلا بالفيديوز، فتشت على فيديو مصوره من 7 سنين، لانه بعرف انه اهلي كانوا يقولوا لي تعال هون. بدي اخبركم انه يلي بتشوفوه قدام هو اللي شفته وراه، عائله، اجواء حلوه، اجواء عائليه، كل شيء بينعمل على الايد وبطريقه بتقنيه كثير حلوه مع ضحكه كثير كبيره. يلي فاجأني اليوم هو الكامامبير، يلي واو عن جد تفاجأت فيه. الحلوم السخن خوات، اللبنه كانت روعه، الجبنه البلديه بتاخذ العقل، وهالطريقه الكثير قريبه على القلب، وانتم ضحكتكم وجمعه العائله بتعقد. ان شاء الله تكونوا انبسطوا بالفيديو. ان شاء الله يا رب. ومرة الجاي بكون هون، بيجي بقطع باكل ساندويتش لبنه. بتشرفنا، اهلا وسهلا فيك، سعيده انك تجي. جبنه، حلوم، لبنه، زيت زيتون، خضره، منيح هيك. هاي الخلطه حلوم ولبنه كثير طيبه مع بعض. ميرسي بوكو، ميرسي، باي. جبنه لبنه عشاها.